يا كاين تاريخ. دوك خص نحكوا الناس اللي عاشوا كيفاش عاشوا، كيفاش دونك كانوا مغنيين. صح. كانوا اصحاب البارود، يافي اصحاب البارود، يافي اون تروب، كان فيها عمي وكان فيها كانوا فيها زوج ولا ثلاثه اللي كانت عندهم لاطول تاع باندا الزهوانيه في الواري دون لي زاني 30. كانت لي زيكيب دو فوت جي اس اس ال. كانت لا جي بصح مجاهد بو سنوسي وكاع. سي لان دي بروميي ان دي بروميي en 1937 على بالك يا مجاهد الخطره il a mis une photo un truc un document. C'est la première fois en 1937 Bou الله يرحمه il avait fait un truc, une carte de visite pour son mariage. En 1937, une carte de visite. Oui, c'était un des premiers joueurs. لعب d'ailleurs لعب à l'étranger, donc مجاهد donc toute la ولاد كاع ولا des grands joueurs معروفين في سي الهواري. ولا ناتاسيون. ولا ناتاسيون donc les عفان. alors les عفان ثاني les عفان c'est les premiers. بالجمعي. les عفان ميمون. ميمون بو جد محمد. بون اللي كان هو لي بروميي اللي كان عنده قهوه في لا رue du Château. ميمون الحواشهم مازال في لا rue de Dresde. سي دوبوي لو ديبي. دونك مي تشوف التاريخ تاع كل واحد من هاد الناس الحواش. انا باش شفت الحواش باش ملي عماري اللي انا جي في لا ليست تاع اللي يافي دوك عندك اون بارتي تاع الشراقام، يافي اون بارتي تاع الحضر لقايد عمر، لي عبد الاله، لي بن مرزوقه، لي بن ستي، لي بن مرزوقه كي اون ان ديكري دو ليبوك دو باي pour la c'est le Houari. على بالك c'est toute la عندهم الملك. دونك باش تحكي على حي ما تحكيش غير على الباطمات ولا تحكي الناس اللي عاشوا فيه. صح. في كل وقت. انا حبست حتى الاستقلال بس كان نخدم غير ما قبل الاستقلال، بس من بعد الاستقلال ثاني كاين تاريخ لا جي اس اس كانوا لي زيكيب دو فوت تاع الكاب تاع بلونتر كانت. دونك باش تحكي حي تحكي الناس اللي عاشوا فيه. تما حي بالذاكره بالذاكره غير حوش غير قال هذا تاع الاسباني. ثم انا لقيت بايزم لي بروميي بوام à l'époque espagnole fait par Huertas. هذا Huertas en 1770 اللي يحكي على مغنيين وفنانين في هذاك الوقت هنا في وار. هذا Huertas كان ان غران بويت ان دراماتورج اسبانيول. كاتب دوك كاينه قصيده اسمها بربيرس لوس بربيرس. دونك وين يحكي على الناس اللي كان عندهم الناي ابراهيم، يحكي على ابراهيم، يحكي دونك كاين تاريخ وكاين ناس لازم نذكروا هاد الناس. بارك الله فيك. صح. هذا هو. إلا نفكروا لا ميموار ولا ذاكرة حي سيد الواري. دونك حكيت لنا على صوت شابين وكان بزاف عائلات خرجت من ليزاني كما قال الاخ جلالي من السبعينات الثمانينات داو معاهم الذاكره، داو معاهم العادات التقاليد. دونك كيف نقدروا نسترجعوا هذه الذاكره هذه؟ انا الاذاعه والتلفازه لا عندها دور في هذا في كل. انا كنت في 92 ملي داروا تاع وهران هذاك هذا 11 انا كان عندي اقتراح واحد درته بس ايفيدامون ما داروش عليه. قالوا نديروا ما نديروا، قلت لهم ما نديروا والو، قلت لهم رفدوا كاميرا في كل حي، رفدوا كاميرا شوفوا واحد تاع الحي اونسيان كبير قلت له وسجلوا الكبار النساء والرجال تاع كل حي يحكوا لكم. انا كان عندي حانوت انا كنت نخدم هنا وتا يحكوا، وهذا الشيء من بعد هذه هي الذاكره. صح. ومن بعد كاين الارشيف اللي دعم هذا الشيء. بس نخلوا الناس راهم يموتوا، الناس راهم يكبروا راهم يروحوا. انا قلت انا هكذا اللي تفكر هذا الشيء بنات ما اللي تفكرت بلي قعدت ندير هذه الخدمه. نديروها في كل حي وكل الناس اللي عنده تجربه مهما كانت يجي يتكلم عليها في التاريخ، قالها في البلاصه الفلانيه شكون كنا نديروا، كيفاش كنا نلعبوا، كنا نلعبوا النيبلي، كنا نلعبوا هذه. هكذا تكون ذاكره، ماشي قضيه تاع علماء ولا ناس تاع مفكرين، قضيه الشعب هو اللي يدير الذاكره تاعو، ماشي زن. ولازم الدور تاع السلطات والاذاعه والتلفازه والمفكرين والناس باش يلموا هذه الذاكره. ونظن هكذا ولادنا واحد عايش في الحي تاع سيلواني ما على بالاش كاع شكاين في المدرسه تماك ما على بالاش بلي كانوا هنا كسمو كانوا بريزور، كانت الزيرانيين كانت ما على بالاش. صح. وما ديرهالاش تاع قرايه،
باسكو ما يقراش. ديرها له تاع كيوريوزيتي ولا افلام، ديرها كنشاط باش يعرف كل حي. وانا نقول كل حي من الحمري خرجوا الناس وراهم. الحمري عندها تاريخ. انا لقيت ارشيف على الحمري، الناس اللي كانوا يديروا خدموا تما. كان هذه غدوه سي بور سا سكي دراماتيك سي با لو باتيمون مين تهدر الاسكاليرا. كان الكاسويله تاع يحكوا لك. دوك هذا اللي راح، اللي مشى ماشي الباطمه، مشات الذاكره. صح. وهذا هو اللي نظن. بارك الله فيك استاذ. بدنا ندو مكالمه هاتفيه. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بك. الحمد لله. والله كنت عندي مده طويله نحاول نتصل معكم هكا فيما يخص الفيو باتي. تفضل. مرحبا بك. اول واحد اللي عطيتهم لا كومبوزيسيون دو شو، وكنت واقف على الترميم وعلى لا تكنيك كونسيرنون الفيو باتي. شكون معنا الاخ؟ نعم الاخ شكون معنا؟ الاخ حمد. انا ما ان ارتيزون. اي الله يبارك. الله يبارك فيك. تفضل. شنو قلت لنا انت؟ كنت الاول عطيتهم لا كومبوزونت تاع لا شو. لا كومبوزيسيون دو شو، الترميم الاول تاع بولفار ماط انا درته البريمي ايمابل هذاك. نعم. دونك هذا الفيو باتي عنده واحد لا تكنيك ما كانش، ومنه ندو الى فاصيناه بدينا نهدموا فيه. كاين الناس اللي غادي يجوا يغلف مورانا ما يعرفش روحه وراه، والنيفو يطيح. كونسيرنون لي تكنيسيان لي ماسون لي كذا. صح. بارك الله على هادو. في حي سيدي الوالي بلاس ديسباراو كومبليتمون. اسكو اون بو ريابيليتي، اسكو نقدروا نسترجعوا هاد الحرف مع غرفة التجارة والحرف اكسترا. اسكو نقدروا نعاود نجيبوهم للحي باش نعاود نحيوه. Bon, d'abord, Silouéry, c'est pas un quartier d'artisans. Oui, historiquement. C'est un quartier de dockers et de pêcheurs. C'est-à-dire, الناس كانوا الناس تاع الجورني كانوا دوكرا واللي يحملوا وكانوا البحرية. دوك هذا هو ثاني. on a tué هادو لي ميتي هادو. صح. بون مازال باقيين كاين شويه وكور بصح. دوك سي ان كارتي دابور دو الى اون فيي هيستوار بصح من اللي كانت وهرن. سادير مي قتلنا ثاني وعلاش قلت التاريخ قتلنا باسكو سي لواري مي يشوفوك فولكلوريك. مي سي لواري سي ان كارتي دو بيشور دوبي من اللي خلق. سي ان كارتي دو بيشور دو مي انا لقيت انا ديزاشي من في القرن الزياني وكاع تلقى. دوك نحافظوا على هذا ثاني. دوك كان واحد المشروع تعرف عليه. كانوا مشاريع دو فيغ ان تروك تاع لي بيشور تماك في سيلواري. يدو فيغ il fallait faire un quartier, il fallait faire un lieu, et donc avec des habitations même pour les apprentis وكاع باش تخلي له الكونتاكت مع البحر. مي تقتل سيدي تقلع لها اللي يحوتوا تاع الديكور تقتلها. صح. هي هذيك من راهم يقولوا انا ما يقولوا لو تروك تاع الارتيزان تاريخيا كان يديروا شويه برنوس وكان يديروا شويه. كاين لقينا لي زارشيف تاع لي زارتيزون تماك من البعيد. بصح النمط تاع مع البحر. هو مع البحر. Donc on peut faire du quartier un quartier pour tout ce qui est les métiers de la mer. اللي عندها علاقه مع البحر دير كل شيء. دير لي زاكواريوم، دير منا، دير اللي تبغي اللي عندها علاقه مع البحر. باغي عند البحر وهي نيفها عند البحر وانت باغي دير لها باغي تردها. سي با سا كارتي تاع لا ماني. بلي نعاودوا نرجعوا. سي بور سا التاريخ تاعها لازم نعرفوا. ولازم انا جو ريف دان ميزي دي دوكر. وي بوركوا با ما كاينش التاريخ تاع. انا عندي دي فوتو، عندي دي زارشيف كانت عاشوا سفرة ناضلوا داروا. انا كيف الدكاره اليوم غادي يروحوا. كاين تاريخ تاع الدكاره، كاين تاريخ تاع الحواتين تما البحريه. دوك لازم هذا التاريخ وراه مازال باقي نجسدوه في الحي هذاك نعرفوه. تبقى هكذا. وإيفيدامون اون بو كريي دي فيلم دارتيزان عادي يخيطوا الشباب. كانت اعمال لا فايز مي كانوا اسبانيول تماك يفوزي لي تاع الكراسه. صح. دوك كاين هادو لي ميتي اللي كانوا كاين علاقه اللي عندها علاقه مع البحر. يبقى نعاود نحيوه. بوركوا با. كلمه اخيره اخ جيلاني. ودوك مستمعين الكرام من بعد غادي نتلاقاو كاع بلاص دا ريبوبليك باش
نعاودوا بعض لي زيكسبوزيسيون فيما يخص التاريخ وهران تاريخ سيد الوالي. كلمه اخيره في لوستو في الكراس تاع ليستو تاع العشيه. عنا وغادي نتكلموا على قسنطينه، على سطيف، على الجزائر، على ماشي غير على وهران بس على التجارب على قضيه بس على التراث المادي. غادي نهضروا على خاصه على التراث المادي. سيد الوالي وعلى سيد الوالي ان شاء الله راني في بحوث، راني نطلب مع من الباحثين اللي نعرفهم باش نخدموا على هذه الذاكره. دوك نحاولوا باش نلائموا الارشيف سواء على التصاوير وسواء على هذول اللي باش غدوه بالك باش نخرجوا كتاب اللي يتكلم على الحي مده التاريخ وبس على الحي كما كانوا عايشين فيه الناس. صح. الذاكره تاع الناس ماشي الذاكره تاع مسؤولين ولا الناس اللي كان عندهم. الناس بسيطه هما اللي باغي باش نعرفوا كيفاش عاشوا كيفاش كانوا، ونظن كيما هكذا نعاودوا نرجعوا الذاكره والتاريخ تاع هذا الحي. نشكرك الاستاذ ملياني، نشكرك الاستاذ الطهراوي. وانا بدي اني نقول كلمه ثانيه ايضا فيما يخص سكان حي سيد الوالي. كاين بعض لي بروبريتير، كاين بعض السكان تاع سيد الوالي يفل با كيتي لو كارتي، باغيين يقعدوا بحي سيد الوالي. مستمعي الكرام بدوري نشكركم ونقول لكم نتلاقاو كاع اميدي. الاحتفالات غادي يبدو 14 وقيلا يوغا ان ديفيلي في حي سيد الوالي. دونك مرحبا بكم اللي بغى يجيب الدراري يجيب العائله، مرحبا به. كيسموها بلاص لا ريبوبليك ساحه الجمهوريه.